السلام عليكم يا اغلى اخوات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس، اموركم كلها مزيانه. كنتمنى الفيديو ديالي يوصلكم تكونوا في احسن احوال. مهم في هذا الفيديو هذا البنات غادي نكمل معكم النهار ان شاء الله حتى الليل ديالو، نعيشوا هذه الاجواء كيفاش غادي دوز. مهم مازال كنطلع لكم فيديوهات مشتويين ومثلجين مثلجين، كيخرج منهم الثلج البنات. المهم الحمد لله، شكرا على الاخوات اللي تفاعلوا معايا في الفيديو اللي قبل، اخوات اللي سولوا عليا، الاخوات اللي دعوا معايا وخافوا عليا لنكون في المناطق اللي فيها يعني الحريق وداكشي. احنا الحمد لله بعاد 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 بزاف، حنا في فيرجينيا، الحريق كان يعني في لوس انجلوس، يعني بعاد بزاف بزاف بزاف. وحتى انا يعني بالدور ديالي كنقدم يعني الدعوات للاخوات اللي كاينين تما، كاع العرب، كاع خوتنا المسلمين اللي كاينين تما، يا ربي ان شاء الله يكونوا من الناجين وتكون يعني ديورهم سالمين وبعاد من اي اذى. المهم في هذا النهار هذا البنات كما كتشوفوا القضية باقا مثلجه هنا اش غنقول لكم، البراءة البنات. هنا سامي كما كتشوفوا خارج، قال لك هو ما فيش البرد، ما باغيش يلبس الجاكيطه، ولكن خليكم معايا شوفوا كيفاش غادي يرجع. فرحان، عرفتي ديك من يلا كتحل الباب ويلا كتخرجي، يعني واخا كتكون الدنيا مثلجه ما كتحسيش بداك البرد، وقت غير كتبقى فيه واحد دقيقة جوج 5 دقائق كاع كتجمد، كتحس بالبرد ديال بصح، كتعود جاي تجري. شوفوا هنا واحد اللحية غادي تلاحنا، صراحة كان ما كرهتش حتى انا نتلاحها، غير كنت في هذا الوقت اللي كنت كنصور لكم فيديو كانت خصكم باقا مخرشه، باقا يعني داخل معايا البرد، داكشي علاش غير كنركب لكم الصوت. شوفوا اللحية اللي تلاح. هنا راه داروا واحد ترند في امريكان، داروا يعني كيديروا هذه القضية بحال هكا، كاع المدن اللي عندهم فيهم الثلج كيديروا الوجه ديالهم، يعني كيتراسيو بالثلج بحال هكا العائلة كاملة. حنا ما قدرناش، يعني قلنا نخرجوا نديروه ولكن ما قدرناش، ما جانا البرد. كما كتشوفوا هنا راه مفرشه هاد الطابيه هكا درسه في الدخلة ديال الباب، لحقاش داك الملح وداك الثلج والدراري بقاو داخلين خارجين داخلين خارجين، راكم عارفين يعني ضروري درت طابيه هنا ودرت طابيه في الباب من جهة الجرده، حتى هي درت ما جوج طابيات باش يلاه يشربوا هذاك الماء وداك الثلج وديك الملح. كما قلت لكم كتحمي الدار، يعني كتخلي الدنيا شوية نقية. ها انتم شوفوا كيفاش رجع. هنا راه كنت نخلي لكم الوقت، جا حالته جا كيقول لي ماما عطيني شي حاجة غليظة نلبسها. ما عطيتو لبستو ال manteau ديالي، حيت المونطوات ديالو هو كلهم عنده يعني مخصصين. هنا راه ال manteau ديالي هذاك اللي لبستو باش يلاه جا حتى لتحت، حيت غادي يمشي يلعب مع الدراري، ما بانوش في الفيديو هنايا ولكن غادي يمشي. وهنا كما كتشوفوا الحمد لله زعما فرحانين بالجرس ديالي، هنا كلشي كما كتشوفوا كلشي كيتعاون، كينقيو هنا. انا ما خرجتش، انا ما نكذبش عليكم ما درتش بالثلج، ما درتش بيه كاع. قالوا الناس الولا اللي خاف نجا، المهم حنا من الخوافين، خلينا كنت باقا مخرشه وداكشي بعت. المهم هنا غادي نشارك معكم البنات مخمرات اللي غادي نديروهم بالسميده. هذه السميده اللي راها ماشي ديك الرقيقة، ديك السميده اللي متوسطه، غادي ندير بها هاد المخمرات هادو اللي كيجيو رائعين، كيجيو زوينين بزاف. وغادي نوريكم الطريقة ديال الطياب ديالي، يعني الاكثرية كنشاركها معكم هاد المخمرات اللي كيكونوا ناشفين، وكنلقى بزاف البنات اللي كيقولوا لي كيصمدوا ليهم، يعني في الطياب كيصمدوا ليهم، خصوصا الا كانوا بحال كسميده ولا قمح ولا هكا. المهم انا غنوريكم طريقه العجينة ديالهم. كما شفتوا هنا درت يعني كمية ديال السميده، درتها قدها قد كمية ديال ال force، يعني درت جوج زلافات، وانتم لكم الاختيار، يعني ديروا كثر ديروا قل، لكم الاختيار. درت ملحت ودرت الخميره صافي. هادشي اللي كندير فيه انا، كندير داك المخمار القديم ديال زمان، يعني كون كانت عندي الخميره البلدية كنت ندير به الخميره البلدية اللي ما كيكون فيه لا حتى شي نقطة ديال، اسمحوا لي، ما كيكون فيه حتى شي نقطة ديال الزيت ولا الزبدة، يعني كيتخدم غير بالملح وبالخميره. والسر باش كيجي مزيان هو العجينة ديالو، كما شفتوا العجينة كتبقى شي شوية يعني كتلصق، يعني كنبقى ندخل فيها الماء مزيان، كتبقى هي كتدلك وانا كندخل في الماء. ومن بعد كما كتشوفوا بالسيعانه ديال السميده بوحدها لولبتهم، يعني كل على حسب يعني القد ديالكم، ديروهم كبار ديروهم صغار، انا درتهم هنا متوسطين كما كتشوفوا، وغطيت عليهم كما شفتوا هنا درت جوج طبقات، تبارك الله درت كمية كبيرة. المهم خرجت لي جوج طبقات، خرجت لي تقريبا شي 4 في 4 في 4 في 4، خرجت لي 16 هذا المخماره. وتبارك الله هم متوسطات يعني على خير. صافي غطيتهم باش يخمروا، لحقاش راكم شفتوا الجو عندنا كيفاش داير. غطيتهم مزيان من التحت ومن الفوق باش يخمروا، وخليتهم على جنب. وان شاء الله في الغداء ديالي هنا كما كتشوفوا غادي نوجد هاد القلب وهاد الكبده. غادي نشرملهم بواحد الطريقة اللي كتجي زوينة، غير في مقلة ولا في طاجين ولا في حماس ولا اللي بغيتو. المهم انا غنديرهم غير في مقيله. هنا خديت واحد جوج بصلات ديال بصلات بحال هكا اللي شلطتهم، ودرت هنا تقريبا واحد الكوب، واحد الراس ديال الثومه اللي حتى هي غير شلطتها بحال هكاك. وها شوفوا لي المخمار. مهم المخمار هنا كنطيبو ناشف كما كتشوفوا، راه كيبان لكم ديك السميده ديالو كتبدا يعني كتدار مع اللاطه وهادي. وشوفوا كيفاش كيجي منفوخ. السر ديالو البنات من يلاه تحطوه، يعني تحطوه هو باقي عجينه، تحطوه فوق اللاطه تكون سخونة، غير تحطوه واحد دقيقة هكاك قلبوه. ملي كتقلبي وكتبقاي تدرجي فيه بحال هكا كيبدا يتنفخ، يعني كيتنفخ، ما كيحتاج لك لا ترشي عليه زيت لا ترشي عليه زبدة لا والو. كيجي صحي هذا الخبز بحال هكا، وكيجي منفوخ هكا. انا كيعجبني هذا بحال هكا مع المقيلات بحال هكا ديال الكبده وديال القلب وهكايا، ولا كفته ولا اللي كان، يعني كتعمري به داك الخبز كيجي يا سلام، اولا تغمسي به كيجي يا سلام. صافي انا غادي نبقى بحال هكا ندرج في المخمار حتى يطيب كامل. هاد الفرتيت اللي كيبان لكم بحال هكا راه غير كيطيب، كتسوسيه بحال هكا وكيحيد، كتسوسي بالايد ديالك وكيحيد، يعني ما نخافوش عليه. وكيجي هشيشه البنات كما قلت لكم، السر ديالو هو العجينة، غير العجينة وانتم كتدلكوا فيه وانتم كتدخلوه في الماء، يعني عجنتو بالعجانه، عجنتي بايدك باش ما عجنتي، يعني بقى تدخلوا الماء حتى تبان لك ديك يعني شابع روا، شابع ما مزيان. صافي كما كتشوفوا كيجي يا سلام. هانتوما شوفوا ما شاء الله كيجي منفوخ محلول. الطياب ديالو نتوما والكانه ديالكم طيبوه يعني بزاف، خليوه كيف ما انا كنخليه، يعني ما كنحمروش بزاف. صافي. وهنايا في نفس الوقت ايدي راه خدامه هكا وهكا، درت المقيله ديالي، درت ديك البصله اللي شلطت وضفت عليها الثومه. وهنا كما كتشوفوا ها المخمرات ديالي من بعد ما طابو كيجيو يا سلام، ما شهيتكم فيهم البنات. درت هنا واحد شلاضه ديال البصله ومطيشه والقزبر والمعدنوس بالزيت العود والملح والبزار والكمون. هاد الشلاضه هادي كتجي يا سلام، خصوصا بحال هكا مع هاد المقيلات بحال هكا كيجيو زوينين. هادي غنقدمها بحال هكا، درت لها زيت البلدية وكلشي، غير غادي نحركها ونقدمها بحال هكا. وشوفوا لي الدنيا كي باقا هنا، راه تبارك الله ما شاء الله راه كينقي، يعني مهودين بالدروج، نقاو الدروج قدام الدار مزيان، ونقاو هنا اللور حتى هو. وصافي هنايا كما كتشوفوا غادي وجدت كلشي. غادي يعني كنتسناو فيهم، حيت هاد المقيله هذه ما كتبغيش طيب وتبقى، يعني كتبغي غير طيب وتحط، يعني تكال. دائما ملي نكونوا دايرين مقيله بحال هكا غير طيب وتحط تكال. هنا شوفوا كنوريكم يعني بلي راه ما كاينش نقطة الزيت. انتم شوفوا الفرتيت ديك السميده ديال المخمار وهكا، انتم شوفوا راه غير كنت كنمسحها بكلينكس. ملي كنبغي نحط كندفعها بحال هكا بكلينكس، بقيت كندفع فيها في الجنب. صافي دابا ان شاء الله غادي نحيد نغسلها. وهنا صافي من بعد صافي تجمعنا غادي نوجدوا باش ناكلو. صافي هنايا كما شفتوا خديت ديك البصيله اللي ضفت ليها شوية المعدنوس والربيع، ضفت ليها ديك الثومه اللي هرست، ضفت ليها شوية ديال الكمون، الملح، البزار، وشوية ديال التحميره، هي اختيارية ولكن كتعطي واحد المذاق زوينة، والزيت البلدية بطبيعة الحال. شحرتهم بحال هكا يعني تا نزلت ليا ديك البصله مزيان. عاد انا ما كنبغيش نخلط كلشي، حيت ملي كتخلطي كلشي ديك القلب كتحسي به بحال اللي كيقصاح. المهم الاخوات جربوا هذه الطريقة ورجعوا عليا. يعني تا نزلت ديال البصله عاد ضفت هنا القلب كما كتشوفوا، غادي نضيفو بوحدو. وانا في البداية يعني درت العطريه بزيادة، يعني بحساب القلب، بحساب الكبده، بحساب كلشي. غادي نخلي هذا القلب هذا يعني غير حتى يدخل فيه الطياب، يعني صافي تا تحسبيه صافي راه واجد طاب. عاد من بعد كنضيف له هذيك الكبيده من الفوق. حنا من النوع اللي كنبغيو ديك الكبده تكون غير مصهده، اما بالنسبة للاخوات اللي كيبغيوها تكون طايبه دخلوها، يعني خليوها تزيد الطياب. حنا كنبغيوها بحال هكا، كنبغيوها تكون غير مصهده، وعرفتوا مع ديك الزويته البلدية وهذا كتجي يا سلام، كتجي زوينة بزاف. صافي حتى هي غير غادي نغطي عليها بحال هكا وغادي نخليها تشرب هذيك الاقامة غير واحد 2-3 دقائق بحال هكاك، غير كتشرب لنا هذيك الاقامة وكيبان لك اللون ديالها تبدل وكنحبس عليها. صافي هنايا راها وجدات كما كتشوفوا. غادي نرش عليها شوية ديال الكمون من الفوق، كتجي عرفتي المذاق ديالها كيجي زوين، كتجي بحال المشويه كما كتشوفوا البنات. وهادو هما المقبلات اللي درت مع ما شاركتهمش معكم. هنا درت الورقة ديال الباربه اللي درتهم لشكل الخبيزه، وهنا خيزو اللي مشرمل، وشلاضه ديال البصله ومطيشه كما شفتوا البنات، والمخيمرات اللي وجدت معاكم. وهذه هي الغديوه ديال هذا النهار. وضروري البنات واحد الكويس ديال اتاي نتمتعوا بهذا الجو، هذا الجو ديال الثلج وهكا. المهم حنا هذا ال gazebo هذا الحمد لله حما، يعني خلى الدنيا نقية بحال هكا. واخا هنا راه كاين البرد وكثر لابسين الكبابط البنات، راه شنو نقول لكم، شربنا غير كيسان القهوة بحال هكايا، ما كايناش ربع ساعة ودخلنا نجريو حيت جانا البرد وما بغيناش نشعلوا ال fire pit بكري، بغيناها يعني حتى بحال كيطيح الظلام. الدراري بغاو يديروا هذا المارشميلو وداكشي، وقلنا لهم خليو حتى يطيح الظلام ان شاء الله وعاد نجلسوا، عاد يعني نجلسوا هنا على برا. هذه حاجة من الحوايج علاش خدينا هذا ال gazebo، يعني بحال هكا ملي يكون الجو مبرد وداكشي كاين واحد يعني واخا داك البرد ولا ديك المهم واحد الجليسه كتجي زويونه. صافي هنايا الاختصاص ديال الزوج ديالي هو اللي شعلينا هاد ال fire pit. هادو عرفتوا هاد سميتو هذا اللي بالصفر اللي كيبان لكم شعل، ما عرفت شنو سميتو. هادوك العود كان شراهم راجلي، هادي راه ما عرفت شي 3 سنين ولا ما عرفت، كانت بقات منهم جوج اللي بقاو منهم والله العظيم عرفتي شي 3 سنين دابا هما تبارك الله باقين شادين. اختكم راه كنوريكم، شوفوا راه لابسه البانطوفه طالعه سخونة ودايره الليغات ودايره هذا الكبوط ودرت اللعبانه ولكن حيت هنا كما شفتوا كانت باقا ما شداتش، يعني ديك العود باقي ما شعلش مزيان. هي راه ملي غادي تشعل راه صافي غادي نعودو نحيدو، يعني غادي نسخنو مع دايرين هذاك الخميات يعني سادين علينا من تما، خلينا غير داك المنظر ديال الثلج القدام ديالنا وهكا. وجات يعني دازت الحمد لله واحد الجليسه زوينة. المهم هنا كما كتشوفوا مشينا جبنا المارشميلو. حنا اصلا يعني كما قلت لكم ما شوفوا اختكم اش دايرة مخيمه مخيمه في الغابة. المهم كما قلت لكم يعني كانوا عالميننا عارفين باللي راه غادي يطيح الثلج، يعني كنا موجدين هادشي اللي كيبغيو الدراري بحال هكا مارشميلو وهداك الشوكولات وداك التخربيق اللي كيحتاج هاد سميتو. وصافي ودوزنا العشية بحال هكا بالضحك وباللعب، خصمنا يعني واخا رحنا غير في الدار يعني ما خرجنا ما والو، ولكن درنا l'ambiance غير من دارنا الحمد لله. وهكا ما بقى لي غير غادي نودعكم، كون عشت معكم هاد النهار كملنا هاد العشية مع بعضياتنا، ما بقى لي غير غادي نودعكم ونضرب لكم موعد فيديو اخر ان شاء الله. بالنسبة لهاد المارشميلو البنات اللي هنا اللي جدادات وما عارفين واش فين كيتباع، هذا راه مارشميلو حلال كيتباع في المحلات العربية. المحلات العربية راه كاين فيهم، وكاين حتى في Global Food، حتى في Global Food راه كيجيبوه مرة كيجيبوا هاد المارشميلو حلال. المهم غير سولو، وهذا راه كيكون مكتوبة فيه يعني حلال، الا لقيتي ما مكتوبش فيه حلال ما تشريش. صافي وكملنا الجلسة بحال هكا، طفينا هاد حيت هذيك تبارك الله العودة مبغاش تطفى، تدرنا ليها الثلج بحال هكا، عمرناها بالثلج مزيان حتى باش طفى، يعني راكم عارفين الدنيا كلها عود هنا الله يحفظ لا ما طفيتيهاش. احنا المهم انا راه رجلي طلعنا وبقى يعني مبرزت معاه مرة كيهود يقلب واش صافي واش طفات مزيان ولا لا، حيت كانوا محرك واحد الريح خاف يعني تكون باقا شي عود ولا شي حاجة ويعاود يشعل ولا هكا. ولكن حنا درنا ليها راه غادي تشوفوا درنا ليها داك الثلج، هذا الثلج اللي كيبان لكم فيه الدخان، هذا الثلج بالملح، داكشي علاش كيبان لكم طلع هذاك الدخان. ولكن راه جرى علينا، راه شوفوا الليلة كتبان لكم دايرة المانطه مخبيه على وجهها، راه هي في القنت تمايا مكمده كلها حيت طلق واحد الدخان غتبقى ديك الريحة ديال الدخان ديال العود ماشي داك الدخان الخايب. ولكن صافي ما دخلنا تا بردت القضية، ما بقى لي غير غادي نودعكم ونضرب لكم موعد فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.